تضربني انت تضربني، حل عينك حل عينك. كون حاب نضربك. ما انا jamais ضربت طفل، بصح نضربك نقسمك شريكي. الدور ولي من جات الدور. من فضلك خويا. اختي على وجهك على وجهك. وجهك خير، يعطيك الصحة. هاي نعاود. لا حول ولا قوة الا بالله. استغفر الله يا ربي. عم باك. مرحبا بك معنا اختي، تقدري تقولي. لك علاش تي تهضري معايا هكذا؟ خويا العزيز توسوس ما توسوسش شي شغلك. علاش راكي تعيطي؟ calme. علاش تعيط خو؟ direct تقول لي الناس، ما تقوليش الناس. ما تعيطيش، تا داخل ما direct تعيطيش. هكا تقول كيفاش ما نعيطش؟ هادي معايا. انت مريض انت مريض. معليش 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 اختي. طلع يدك حط رقطي وحدك. دي صاحبك راه. لا طفله راهي. معليش نوقف هنا. يوقف ما يهدرش، يوقف وما يهدرش. معليش. يبان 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 بان على روحك، بان وزن فمك. السلام عليكم السلام عليكم. خليه يتبان معليش. هكا دوك نتقبلك عينك غير راح، تخزرش فيا هكا دوك نتقبلك عينك راح. خويا خلاص. انا واقفين انا واقف. شوفي روحك. معليش خلينا نوقف. شوفي روحك. انا واقف. معليش حنعاودوها هكا يا اختي. OK مرحبا بك معنا اختي، تقدري تقولي لي برايك وشنو هو السبب اللي تخلي الناس ترمي والديها في دار العجائز؟ هادشي حرام اختي اللي يرموا والديهم في دار العجاز. روح تهضر في بلاصتي خير، اروح نعطيك حجابي وروح تهضر في بلاصتي. علاش لازم مرة تهضر؟ لازم مرة. لا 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 لا. بالك انا على وجهك. ديرليش الوجه خويا. ايوا يعطيك الصحة. لا لا الكادر باش تبانوا عندنا.